700. السوق دابا رجع الحمد لله مزيان. كسيبه كاملة دابا طاحت. الغنمي حتى هو دابا هي 80 90 درهم، وكما كتشوفوا الذبيحة دابا البكري حتى هي 88 درهم، كفته 80 درهم. وحنا مع الناس ديالنا وحنا مع الدراوس، ما كنبيعوا لا اللحم 100 درهم لا 120 درهم. انا والاخ ديالي كنتواجدوا هنايا المحل، ماشي مشكل. الثمن ديالنا كنبيعوا ثمن مناسب، والناس كاملة كتعرفنا هنا في تطوان. سوق التوت دابا الحمد لله، الله ينصر سيدنا. يعني ديك المبادرة ديال العيد اللي طيحت شوية ديال الاثمنه ديال اللحم والخير، الشتا طاح معاها، الخير موجود وحنايا قانعين، ما عندناش. المهم نديو ديك الرباح كثير، عندنا الانسان ياكل واخا الثمن يعني مناسب، قانعين، فهمتي؟ ما عندنا غرض لا فيلا لا والو. الاخ ديالنا خدامين انا وياه. دابا بلي كان مغلي، يعني انت كتعرف كان المعيشة كاملة غالية، كانوا كيتكاو من العاد. دابا السوق رجع شوية، السوق رجع طاح مرات، انا عارف الاسعار اللي دخلت دابا الثمن جديد. بزاف الناس كيبيعوا بهذا الثمن هذا، كل واحد وكيفاش كيشري الكسيبه ديالو. كاين اللي باقي كيبيعوا اصلا كيبيعوا لهم هما غاليين، كاين بعض الكسابه اصلا كيبيعوها غالية، فهمتي؟ وحنايا كنتسوقوا دابا عندنا الجملة بزاف، هي باش كطيح شوية الثمن ديال اللحم. عندنا المحل هنايا وكاين في بوزراح، كاين هذا المغرب ديال البلاد هي اللي كنبيعوها وكنجيبوها. الحمد لله ديال العجلات كتشوف تبارك الله، ما كاينش شي بحال يصور لك هيدا. الحمد لله ما كاينش البقرة شحال يقول لك شحال البقرة ولا لا، ديال العجل ها هو باقي صغير، تينا حاطين على الذبيحة، حاطين على كلشي ديالك. لا كلشي ديالنا المغرب. انا قلت لك شنو كاين ما نجيبوها، كاين شي حاجة قليله كتدخل مستورده ما وصلتناش حنايا، فهمتي؟ بصح هي مدن كبارين. دابا حنا مدينة ديالنا كنعرف مدينة معروفة جبلية، الناس ديالها كيربيو كسيبه. حنايا منطقة بني دار تا هما معروفين بالفلاحه، ما كنستوردوش حنايا اللحم ديال برا. اللي كيقول شي حاجة يشوف بعينو نذبحوها له هنايا. يعني الذبيحة اليوم ما حرص بحال هي صدفة، ماشي الذبيحة طرية ماشي باردة، اللحم برا اللي كتجي باردة، اما هذه الذبيحة هذه هنا طرية. انتاج المغرب كل مرة ملي كنجيبو مرة على برا الداخلية، يعني اللي عندهم بزاف الاغلبية على برا الداخلية، ماشي من نواحي تطوان. نواحي تطوان تما كتعرف كسابه ضعافين شي حاجة، فهمتي؟ هما اللي باقي صابرين الثمن، ماشي بحال الكسابه اللي على برا الناس الداخل كيربيو عندهم فيرمات ديالهم. حنا كنجيبوهم مع رخيصة كنطيحوها. حنا قلت شنو كان عندنا محلات بزاف، شي 3 ولا 4، حنا السيد اللي معانا هنايا عندنا شي 2 بوزراح، عندنا 3 وعندهم يعني تابعين حتى السويد وانقريس، يعني كنجيبو كثر باش كنطيحوا شوية الثمن. اما اي واحد باقي كيتباع الثمن غالي. اللحم حنا عامين كفته 80 درهم، واللحم بالعطام 88 درهم، يعني مناقصين شوية الثمن. اما يبقى كتباع 100 درهم، 110، 120، كاين حاليا هنا كيبيعوها 120 درهم، وهي لحم. القرار اعاده الالغاء يعني ساهم في الناس بزاف، ما يشريو انخفاض اللحوم، ما يشريو اللحوم، يعني الناس اصلا مضرة. واش الحاوي وساوي 6000 7000 درهم الناس كتعيد به، ما يمكنش حتى واحد، الناس ما عندهاش. حنا باقي حاليا هنايا كنبيعوا الناس واخا الثمن طايح، حاليا كون الناس خصني الحماية 20 درهم، يعني باقي كنجي يطيح اكثر من هيدا باش كلشي ياكل اللحم. شحال 120 درهم كاش كياكلوا pauvre، كاش كيلحقوا. بحال دابا الحمد لله مع القرار العيد طاح شوية الثمن وجوده مزيانه. كاين اقبال من بعد من الغاء العيد، كاين اقبال بزاف ديال الناس كيشريو اللحوم. الناس بحال اللي فرحات جاو مع الشهر المبارك هو هذاك. الناس اصلا كانت هازه العام العيد كبير، كيقولوا بزاف هذا العام نشريو حنا 6000 7000 درهم الحاولي وما فيهش حتى 30 كيلو. ما شحال يطيح ليه هذا؟ كيطيح حتى من 30 فرانك من كيلو ولا 200 درهم، بزاف عليه. ماشي بحال دابا، دابا الحاولي انت وصل رجع الثمن ديالو 80 90 درهم، يعني خيار ما فيه الثمن. دابا كيتسمى راس السوق هذا 80 90 درهم، كاين اقلية 70 75 على حسب الحاولي. النظر ديالي يزيد يطيح شي حاجة على الثمن هذايا، حيت ما هذا العام ما كاينش الاضحية بزاف، يعني دابا كاين صافي التربية هنا عاطي الدعم، دابا التربية هنا موجودة، من العام ماشي يكون خير. اليوم حنايا كنتواجدوا في سوق السوته، واحد الزجر عامل واحد oferta كبيرة في مدينة تيزي، كل شيء كيجي عنده عامل 888 درهم لحم و80 درهم كفته. الحاجة ممتازة عنده اللحم، الذبيحة اليوم. وكنتمنوا الناس يجيو يزوروها ويشوفوا السلعة. طلع معاهم عسلم. وريها هنا، خليها هنا، وريها عليها شوف فيها. 700. اخر اللي قال لك 320 درهم. هذا واعر ياك، بحال الدواء. الدواء. سالي.